هاقدم لكم النهارده مشروب دافي لعلاج السعال والكحة الشديدة اللي بناخد لها أدوية ومش بتروح بالأدوية. معايا كده قشر من اليوسفي، بدأت إن أنا أغسله كويس من برّه ومن جوّه، وأحطه كده في برطمان و2 عود من القرنفل. أبدأ إن أنا أضيفهم في البرطمان معايا، ومعايا طبعًا مَيّة مغلية خالص. بدأت إن أنا أجيبها وأفضّيها في البرطمان على قشر اليوسفي والقرنفل، وأنقعها لمدة نُص ساعة. أسيبها كده في البرطمان وأغطي البرطمان بالغطا بتاعه وأسيبها نُص ساعة، وبعد كده آخدها أفضّيها عندي في أي كوباية فاضية بالشكل ده بس وتتشرب. هي كويسة جدًا ومفيدة في حالات البرد كمان.